السلام عليكم، معكم عبد السلام الفرسان، تعاونية الفرسان للمصنوعات النباتية ديال العزف. العزف ولا الحمد كاين شي واحد المادة ديالها طبيعية 100%، لا تلقح في الليالي فحال اللوز. المخ ديالها، المخ ديال الزمارة وإلا كليتيه راه اللي يخفف في العقال واللي يقوي المناعة. هذه اللي تلقح العزف، وفي شهر 6 وشهر 7 وشهر 8 نقلعوها باش لا تبش، باش لا تولي بيضاء. ديك السيتي عاد نخدموها، ومن نخدموها ولا الحمد لله المنتوج المحلي اليدوي راه طورناه 100%. يعني كاين السكن وكاين القفه اللي كنا نسخروا بها البطاطا ومطيشه، واخا دابا البطاطا ومطيشه راه بلغت، راه مطيشه اختار من التفاح بلغت في الثمن ديالها. نتمنى من الله يلطف، ينزل اللطف على الأمة العربية بأسرها. راه هذا الغلاء ويعني المعيشة تارة تغلب عليها وتارة يعني الحمد لله ربي قريب. راه كل واحد عنده رزقه، مادام بقى الإنسان فيه الروح لا تطلع وتهبط راه الأرزاق ديالو راه بقى لا تدور في الأرض، ولا خصك تسبب، سبب يا عبدي وانا نعينك. البداية ديالي يعني هذه دابا الحرفة هذه، انا قلت لك القراءة هذا الصغر كنقشي على الحجر، كاين اللي كان يقرا وكاين اللي كان يوظف وكاين اللي كان يرعى وكاين هذه الحرفة هذه كنا نرعاو وكنا نوظفوا وتعلمناها صغار. من ثم بعد ذلك استغنيت عليها يعني شي واحد المدة، ومن بعد من رجعت ليلى بشي واحد الحب وبشي واحد القناعة. هي اي مهنة لا خصك تخلى بالمحبة بالنية. اللي قال المدرب الركراكي النية، ديروا النية. يعني اي حاجة لا تخلى بالحب ديال الصنعة، اي مهنة. من تما نعم سيدي، ملي رجعت ليلى رجعت بالخامس ودخلتني لدا المهنة هذه. انا كنت في ميدان اخر، ومن بعد رجعت ليلى 2016. شنو دخلني الحب ديال المغرب والحب ديال المنتوج ديال فحص انزرا وديال الجهة طنجه تطوان. هذا هو اللي دخلني الحب ديال الصناعة باش نمثلها في جميع الجهات المملكة. ولا الحمد هذه الخدمة هذه ما تكون طبيعية ولذيذه، هي تخدمها بيدك، توظفها بيدك وتفتل ام خيط. نقولوا لما ام خيط هو هذا ام خيط، عاد تعدل المخيط عاد تخيط. وإلا دخلت الماكينة ما بقاتش الحلاوة، وإلا تبلت الهراوه ما بقاتش حلاوة. انا نهضر حتى فهمتي، الا دخلت الماكينة ما بقاتش فهمتي. لا خصها تبقى، لا خصنا نحافظوا عليها بالخدمة اليدوية 100%.